السلام عليكم ومرحبا بكم، كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مشتركاتي الغاليات نرحب بكم ونقول لكم مرحبا بكم، ومشتركاتي اللي دخلوا جدد ثاني نرحب بهم، نرحب بكم في قناتي، القناة قناتكم. اليوم جيتكم فيديو جديد، يعني واحد الموضوع هام جدا، يعني راهم يهضروا عليه كاع اليوتيوبرز. شوفوا البنات، الموضوع هذا يعني يهمكم، يهم النساء، البنات اللي راهم باغيين يعاونوا رواحهم. المهم الموضوع هذا يعني يهم نساء ورجال، هذه هي. واللي راه مهتم بهذا الموضوع يعني يتفرج معايا هذا الفيديو، وان شاء الله تبارطاجوا لي هذا الفيديو، تبارطاجوه لي في les groupes تاعكم في مواقع التواصل الاجتماعي، تعاونوني باش يطلع هذا الفيديو ونحكي لكم يعني كاع الاسرار تاع هذا المشروع والخبايا تاعه، يعني وكاع اللي راهم درقيناه عليكم. المهم البنات، ندخلوا الموضوع تاع اليوم اللي غادي نهضروا عليه. الموضوع هذا يعني قنوات تاع اليوتيوب، يعني قناة تاع اليوتيوب راهي مشروع، ومشروع هذا الناس راهي تدخل منه دراهم. هذه هي، حنا نحوسوا على المشاريع المربحه. شوفي اختي، سواء كنتي قاعدة في الدار ولا خدامه، ولا سواء ولد ولا بنت ولا راجل راه يسمع فيا وراه يتفرج في هذا الفيديو، نقول لكم روحوا خدموا على رواحكم، حلوا قناة، خدموا عليها، يعني خدموا على هذه القناة. والقناة هذه يعني تاع اليوتيوب، يعني ماذا بكم يعني تحطوا فيها les vidéos كل يوم. روحوا تفرجوا les vidéos تاني كاين تاع المصريين، يعني راهم عندهم عده قنوات ما شاء الله يشرحوا فيها كيفية فتح القناة من الصفر. انتيا روحي كتبي في محرك البحث، في ال recherche، كتبي كيفية فتح قناة، يخرجوا لك عدة فيديوهات. كاين اخواننا المصريين يعني هم شارحين على هاد les vidéos بزاف، وخاصة يعني كاين قنوات مختصين، يعني كيما نقولوا عندهم اختصاص في هذا المجال، وتاني هما طوروا من نفوسهم وراهم يبارطاجوا معنا هاد les vidéos تاعهم باش حنا تاني نتعلموا. انا تاني عندي هاد القناة راني حالتها، راني نطلع فيها بشوية بشوية، ومن بعد ربي كيما نقولوا كي يفتح عليا ان شاء الله وتطلع لي شوية، انا تاني شاندير نبيعها كيما راهم يبيعوها، يعني كاع راهم يبيعوا القنوات تاعهم. انتوما تاني حلوا قنوات، كاين اللي راها حاله 3 4، كاين اللي راه حاله حتى 10 قنوات، 20 قناة، كيما نقولوا كل ما طلع قنوات تبيعهم. هذه ماشي مصدر رزق، هذا مصدر رزق. بصح الحاجة اللي كيما نقولوا كاين اللي ما راهمش يهضروا عليها، كاين اللي قناة كبيرة، كاين اللي قنوات كبار ولا قنوات صغار، كيبيعوا قنواتهم ما يقولوا لكمش بلي بعنا قناتنا. قبل ما تبيع القناة تاعها تحل قناة واحدة اخرى وتقول لك روحي راني حليت قناة جديدة. مثلا تكون دايرة قناة، نقولوا مثال، كنت تكون دايرة قناة غير للروتينات، دير فيها الطبخ، دير فيها التنظيف، دير فيها بزاف صوالح مشتريات وكاع، تروح تحل قناة واحدة اخرى تقول لكم غادي نحل قناة مختصة غير للطبخ، اللي تبغي تدي مثلا غير الوصفة تاع مثلا حاجة تاع مطبخ تروح تديها. مثلا راكي باغية تدي تدبيره تروحي تتفرجي الروتين، تسمى نتيا من هذيك القناة تبقي تتبعي فيها، تروحي القناة الاخرى هي تاني هذيك القناة اللي تحلها الزوجة قبل ما تبيع هذيك الاولى تاعها، تبقى تطلع فيها بشوية بشوية، بلا ما تقول للمشتركات تاعها. وكاين اللي لا، كاين اللي صارحوهم، كاين اللي كي تبيع قناتها تقول لك انا بعتها. يعني هذه هي علاش حنا رانا نشوفوهم يخدموا ديارهم، يخدموا الكوزينة تاعهم، راهم دايرينها مصدر رزق يصرفوا بها على رواحهم. هذه هي. بصح القناة ما غاديش تطلع غير كيما هاك، وماشي بين ليلة وضحاها، خاصة اليوتيوب. اليوتيوب فيه خدمة كبيرة وفيه كيما نقولوا جهد، والله لا فيه جهد، تبذلي جهد كبير باش عاد القناة تبقى تطلع لك. بصح باش هذه كيما نقولوا بالاستمراريه تنجحي. يعني خاصك تحطي يوميا الوصفات. كاين اللي يقول لك لا ما تحطيش، ولا يوميا تحطي روتينات، ولا اي محتوى يكون عندك نتيا اختاري اي محتوى. كاين اللي ما تبغيش تبان، كاين اللي تبغي تبان. يعني اول حاجة شديري اللي تكون متزوجة تستشير الزوج تاعها. يعني لو كان ما يوافقكش الزوج تاعك وما يقولكش ديري هذه وهذه، ما تقديش ديري قناة، تحلي قناة بلا ما تقولي له، وتبقي تحطي وتبقي تطلعي في القناة تاعك. المهم هذه ما يكونش فيها بركة وماشي مصداقية. يعني بينك بين الزوج تاعك هضري معاه، فهميه. قولي له باغي نحل قناة باش نعاون بها روحي. وراهم كاينين بزاف قنوات، وراهم هاد الايامات راهم يهضروا عليهم بزاف، يعني هاد المواضيع تاع فتح القناة وبيع القنوات في السنوات اللي فاتوا ما كانوش يهضروا عليهم بزاف، كانوا يبيعوا قنواتهم بصح ماشي كاع. دوك ولاو كاع يبيعوا قنواتهم، راهم يتعاندوا كيما نقولوا، صابوا فيها كيما نقولوا دراهم. باينة هذه كي انت تحلي قناة وتبيعيها وتجيب لك دراهم، تتحفزي باش تجي تزيدي تحلي عده قنوات وتبيعيهم. اليوتيوب راه كيما نقولوا راه سامح لك، يعني ما قالكش حلي غير قناة وخدمي عليها ومن بعد لا نحبسها لك ما ديريش قناة واحدة اخرى، لا بالعكس، نتيا تخدمي على روحك، اخدمي وديري اي محتوى تعرفيه، اي محتوى يكون عندك، طبخ، تكوني تعرفي مثلا ديري اي حاجة، يعني حلاقه، خياطة، مهم المحتوى اللي تعرفي روحك نتيا فيه تقدي له، تقدي ديري هذاك المحتوى ديريه، تعاوني روحك وتعاوني وليداتك، وكيما نقولوا يكون مصدر رزق ليك. راكي من دارك غير بتليفونك وراكي تخدمي، ديري المحتوى تاعك وبدي تخدمي عليه، طلعيه، بارطاجيه في الفيسبوك، في les réseaux sociaux كاع، خاصة في les groupes تاع النساء، يعني ال groupe تاع الروتينات ديري فيه تاع الروتينات، تاع الطبخ ديري فيه الطبخ، وبقيت تحطي les stories مثلا في الفيسبوك تاعك، حلي une page تاني وحطي فيها يعني القناة تاع اليوتيوب باش تطلعيها بالخف كيما هكا. وكاين اللي الحمد لله كاين اللي بالخف تطلع له، وكاين اللي شوية طول له. نتيا من بعد كي تطلع لك يعني باينة غادي تسقسي وين تبيعيها، وغادي تشوفي شكون لمن تبيعيها، وتاكدي تاني تاكدي القناة تاعك لمن غادي تمديها. هذه هي. راهم كاينين كيما نقولوا بزاف قنوات يشرو، تقول لك انا نشري عليك ومن بعد صاي كي تدي عليك القناة ما كان لا دراهم لا والو. يعني الانسان باش يبيع قناته تاني، باش انا نقول لكم روحوا بيعوا عند فلانه ولا اخدموا البنات، اخدموا اخدموا. هذه هي البنات، مع السلامة.